وبالمصطفى السنديد يا الله وبخليلك إبراهيم يا الله وبكليمك موسى سالم قدر وبصهيب وإسماعيل يا الله وبسليمان نوح يونس اليسعي وسكري يا يحيى هود يا الله هارون يوسف إلياس وآدم داود وسلكفلي سالوت يا الله ويوسف وبإسحاق وخيرهم من أنبياء ورسل لك يا الله وبالملائكة ترا ثم زبوتهم جبريل ثم بميكائيل يا الله وصاحب النفخ إسرافيل خابدر وهي الخلائق أسرائيل يا الله وبصحابتي ثم الأولياء إيمان والعاملين من الأحبار يا الله وبصديق وبالفاروق ثم بشي نورين ثم بسبتين يا الله بمالك سلمسايا سابي بهم حنيفة أحمد المحمود يا الله باللوي والخلم المحفوظ ثم بعرسك العظيم وبالكرسي يا الله وبالقرآن وبالتوراة ثم بما داود جابي وروح يا الله بل صلاتي وتسليمي عليه له والآل وصحبه والأزواج يا الله وأسبل علينا رب عافية وهب لنا خسد في الدارين يا الله وافتح لنا كل باب كنت فاتحه لسالين من الخيرات يا الله واسلك بنا نهج رشد واكفنا صللا واطرد لنا الجن وسيطان يا الله وكملا كل ما ننهو نقصده وهب لنا كل ما نختار يا الله ورد لنا كل ذي سهب وسي أرن ويسرا كل ذي تهسير يا الله تول لنا همرنا سهل لنا بدنا وهب لنا رشد والتوفيق يا الله ودمرا كل داء تضر بنا قبل الوصول لنا يا الله يا الله وكن لنا عازما من كل مالكة ونجنا من بلاء يا دهر يا الله وآفة هات محقصة معان سلسلة سدة والفخر يا الله إهانة قلة ماثلة خلب وفاقة هتس والجوع يا الله وفتنة والوباء والعرق مع خرق والبرق مع صرخ والكد يا الله هر وبرد ونهب كربة نقم دلالة هرج والخم يا الله وهامة وخطا يا دالة سلل والمسخ والقذف ثم القذف يا الله وقلة مع جنون هلة مرد ثم الجسامين ونقصان يا الله ومن قبيئة الدنيا ثم آخرة ومن فدوئهما يا الله يا الله يا من على كل شيء قادر وعلى الأرض الذي مستوى بالقهر يا الله إني سألتك قلبا قاسيا متواضعا وعلما كثيرا نفع يا الله وتوبة قبلت مهمنة رفعت مع زوجة صلحت بالدين يا الله وكن معيسا لنا من سر حسد ما سر فمن وسر الحين يا الله وسر سهر وسر الخلق سيمو من جن وسوات سمي الله إني جعلتك في دارين يا سختي حسن نزينا فكن ملجا الله فلا تكلني إلى نفسي فهلك كن مجيبا يعيشما أدعوك يا الله وجل لساني وقلبي ساكري كمان عند الممات مع الإيمان يا الله سبد يخيني في قلبي بلا وجل حتى أنب لقاء كالحق يا الله وليال الموترى هات ومفرة من كل سر وكرب داخ يا الله واحفظ لي الجسم يسر روح فارخني في الخبر لا تبلينه دهر يا الله وكن نسيري أني سينما دفنو جسمي فسرت وحيدا سمى يا الله لا تدمن معي ما قد يراوحني بل يكفين كل ما أخصاه يا الله ونجني وجميع المسلمين معا ونجي والدتي آمين يا الله واغفر لنا ولها واستر مائبنا والتف بنا وبها في العلي يا الله أنها تجاوز يا نرمنا فما لنا سواك وأنت البر يا الله في برزخ
مع خبر كلها وسرا ومن كروب وخوف نجي الله لا تختبرها بما ليست بقادرة ولا تخيب رجاها فيك يا الله وأسقنا ماها من ماء كوثر من اخترته من جميع الخلق يا الله من كان يرسل سا خين ويهلك سا كفر وينصر من يخشاك يا الله محمد مسكين أخيار خالدنا لجنة خلد يوم من حسر يا الله عليه صل وسلم دائما أبدا ومن خفوه ليوم الدين يا الله سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله